اخوان مولعة، مولعة بين جيش الاحتلال وحيط في مدرسة، مولعة، يعني الله ينصر الحيط. انت لو تشوفهم هم هيك لابسين ومشنشلين وماشيين تقول ايش هالكوماندوز، ايش هالطرزان. لا اثنين بيمشوا وبيجوا واحد قدامهم، انا قلت هلا شافوا مجموعة طب الا هم على خزقة بحيط هلكوها، واحد ماسك الكلاشن وبعبي بعبي بعبي، قلت هذا شكله اللي مصحصح فيهم قاعد طب الا هو على نفس الخزقة. ولك حتى اللي بيكون يتدرب مرات بيشيل صاحبه بالغلط، اللي بتدرب اللي بيعرفش يضرب. بعدين الصف الشباك تبعه مفتوح، الباب تبعه مفتوح، بدهم يفوتوا من خزقة بالحيط. شو هالجيش ابو ريالي هذا. حتى المخرج نفسه قال لك اكيد اللي بيحضر مش فاهم ولا اشي، رمى لهم دائرة، طبعا شتان ما بين المثلث والدائرة، طب تحت الدائرة الا برضه حيط. من المدرسة بيطلعوا لهم اصابة طوبة بالخصر ولوح صف رابع، الله يخزيكو. بعدين والله ما بتعرف، والله ما بتعرف، بلكي هالحيط مثلا إلها حقوق، في جمعية حقوق الحيط، بلكي تدخلوا حلوا لنا هالقصة يا رب.